الحائر، ها الحائر كتقول لي مبروك، واش شتيني درت شي حاجه؟ ها الحائر، ها اللي قال مبروك غنبلوكي. لا، وعلاش؟ وما تعرف اش فيها، راه الشرع يقول لي تربع. مبروك، مازال ما كاينش، الاخر كيضحك كيفرنس هو من وراك. وبغى خالته تتزوج باش تبقى خالته في هاد السن تضيع، راه البرد قتلنا وين وحاه. هو نزوجك، ماشي مشكل، نزوجك. لا، ما تزوجنيش، الا ما كنتيش غادي دير معايا انت نزلني، قول لي دورميا. اش بيت انا بنادم؟ والله اش ندير معاك؟ انا ما عندي ما ندير معاك، انا كنزوج. وانا بغيتك انت قول لي ايه، لا خلي نمشي في حالي، ويلي قلت شي حاجه العيب؟ خنا عليك بالله، نسولك واحد السؤال وجاوبيني. ايه. اشنو بغيتي فيا انا؟ شنو عجبك فيا؟ عجبني فيك كل شيء، المهم بغيتك سالينا، ما كاينش شي حاجه اللي خايبه فيك، ما شاء الله تبارك الله، القلده والزين والعينين كبار ما شاء الله، ما عيناك تبارك الله، شو بغيتي اخر؟ صافي معقول، كتقول في الصراحه، كتقول كل شيء في الوجه، واش بغيت مازال؟ راجل حرش انا بغيت.